نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم غادي نقراو لاباج 143 اللي العنوان ديالها فوس بيست. وكيف العاده ما تنساو لياش اللايك والاشتراك باش يوصلكم ان شاء الله دائما الجديد. ولا عندكم شي كومونتير شي تعليق ما فهمتوا شي حاجه ولا يعني جاكم فيها شي غموض خليوه ليا في التعليق. ونتمنى لكم كل توفيق. ونبداو بالشرح ديال هاد القصه هادي. فوس بيست شنو معناتها؟ يعني مسار خاطئ. كيفاش مسار خاطئ؟ يعني واحد يعني باغ اكزومبل الشرطه كتكون غاده في واحد الطريق كتقول هذيك هي يعني هذاك هو المجرم، يعني صافي هذاك هو المجرم، صافي كيمشيو كيدينوه يعني كيلقاو واحد الدليل كيتبعوه، صافي يعني صافي كيقتنعوا بانه هذاك هو الصح. تا كدوز واحد المده عاد كيكتشفوا بانهم كانوا خاطئين. يعني هكذا يعني فوس بيست اكثريه فوس بيست يعني كيستعملوا في القضايا البوليسيه، يعني مسارات خاطئه، يعني كيكونوا شاكين في شي واحد وصافي يقالوا بانه 100% هو، في التالي كيكتشفوا بانهم كانوا خاطئين. وعادي يعني راه الانسان خطاء، يعني كيلقاو دليل وكيقتنعوا 100% وفي التالي عاد كيبان لهم بان داكشي خاطئ. المهم هذا هو باش نشرح لكم فوس بيست، هذا هو المعنى ديالو، يعني مسار خاطئ. نبداو نقراو القصه ديال اليوم اللي هو قالك هنا mon histoire se déroule à Trémoc, un petit village situé dans le pays Bigouden. يعني قالك هنا l'histoire ديالي دارت في تخيموك. هاد البلاصه هادي سميتها تخيموك، ان بتي فيلاج يعني واحد القريه صغيره. دون لو بي يعني في البلد. لو بي هي البلد. بيغودن هاد البلد هذا سميتو بيغودن نو لوا دو بون لابي، واحد البلاصه عندهم معروفه بون لابي. قالك بانها قريبه ليها يعني ما بعيداش عليها. لا في دو نويل يعني في هاد الليله ديال يعني نويل اللي هي راس العام. مدام جوين une très belle femme d'une belle corpulence. يعني قالك مدام جوين يعني هاد مدام جوين هي يعني مرأة ورجلها كنيتو جوين يعني واخده السميه ديالو. انتري يعني واحد المرأة زويونه يعني دين بيل كوربيلونس وتا يعني تا الجسد ديالها زويون وشوفو بلون وشعرها يعني اشقر. اي يعني هنا دايرين لا ديسكريبسيون يعني كيوصفوا لنا هاد لا فام هادي كيفاش دايره. يعني هنا اوليفر بيلبوز عندها شنيفات ديالها يعني معمرين منتفخين. سو كونتومبلي دون سون ميغوار يعني كانت كتجمل في قدام المرآة ديالها. quand elle s'aperçut qu'il lui manquait un touche de fard à paupières pour embellir encore ses magnifiques yeux. قالك هنا كانت كتشوف المرآة ديالها وهي لاحظت واحد يعني شويه انها يعني مونكات يعني ناقصها واحد شويه ديال انتوش، واحد اللمسه فين ديال فاغا بوبيغ هو اللي كنديرهم فوق العينين بوغ امبيلي باش تزيد تزين عويناتها فيغ خضرين يعني باش هي عينيها هنايا يعني لي زوي ديالها كانوا خضر فيغ. سو ماري يعني راجلها هنايا مونسيو جوين باش قلت لكم يعني هي راها يعني جوين هي مدام هو هذا هو راجلها مونسيو جوين يعني كتاخذ الكنيه ديالو. الدول الاوروبيه تقريبا هكذا كلهم. اونكور جوين لا باتي سوف كان كيضربها احيانا كان كيضربها. اي سو ني با غار وما نقولوش يعني غير شويه. كيلمي دو فون دو تا بور كوفري دي بلو كيل سيتي في كانت دائما كدير فوندوطه باش تغطي داك الزرقيه اللي كان كيضربها. دي زيتيل اون سو كونيو توت سول هي كانت كتقول لك غير كنطيح حقه ولا شي حاجه يعني كتصطدم بشي حاجه. سون ايبو افي توجور لير تريست قال لك راجلها دائما كتشوفو حزين. لا ديمارش لورد يمكن وقيلا العمل ديالو كان صعيب. افيك ان كران بو دي غارمي. Je le voyais sauve revenir tard à la maison en titipo. قال كنت كنشوفو هنايا يعني اكثريه كيرجع للدار ديالو يعني متاخر طاغ
ويعني وكيمشي تيتيبو يعني يترنح. bref je peux dire qu'elle ne le méritait pas يعني ما يستاهلهاش. je pense qu'elle هو في نظره انه ما يستاهلش ديك المراه. je pense qu'elle devait rester avec lui pour l'héritage. قال لك انا كنت كنظن بانه يعني انها جالسه معاه غير على ود الورث. دابا يقول لنا هو شكون هو. moi قال لك انا fils unique de monsieur et madame لودور. هو الولد الوحيد ديال مسيو لودور والمدام. mes parents m'empêchaient d'aller jouer devant chez eux. قالك والديا ما كانوش كيخليوني نمشي يعني نمشي نلعب حداهم. car elle se méfie et répétait coucher cela et y avait pas que du bon. يعني كانوا كيقولوا لي ما يعني شي حاجه كانوا كيخافوا عليه ولا شي حاجه يمكن داك الغوت كيضربها ولا شي حاجه. المهم كانوا كيقولوا ما كاين والو تما ما كاين حتى حاجه زوينه تمايا. un jour alors que je venais de faire un rêve avec tous les cadeaux que j'avais demandé pour Noël. قال لك واحد هو كان غادي يعني ناعس وكيحلم بدوك الهدايا اللي غادي يجيوه في راس العام اللي كنطلبهم. جافي دوموندي يعني اللي طلبهم من الاصدقاء ديالهم عائلته داكشي. je perçais des bruits de voix et des claquements des portes. قال لك هو يسمع يعني يحس بواحد الضجيج ديال الاصوات واغلاق الباب. claquement des portes. je sautais de mon lit et ouvrais les volets de ma chambre. قال لك يعني قفزت je sautais يعني قفزت من السرير ديالي وحليت لي فولي يعني الستائر ديال الشومبر ديالي ما شومبر. si c'est alors que je vis la police chez mes voisins. قال لك وانا نشوف لا بوليس حدا يعني في حدا هادو الجيران ديالنا مي فوازان. je descendis les escaliers à toute vitesse pour voir ce qui se passait. قال لك نزلت من الدروج ونزلت يعني بكل القوه ديالي توت فيتيس يعني بكل القوه ديالي باش نشوف شنو واقع. et j'aperçus une longue forme وشت واحد الشكل مظلم posé sur le seuil de la porte ويعني محطوط في العتبه ديال الباب. qui était entouré de plusieurs messieurs à blouse blanche. قال لك يعني ودايرين به بزاف ديال الساده لابسين بلوز يعني وزرات بويضين بويض. plein de petits morceaux de verre tachés de sang jonchaient le sol. يعني وكاينين واحد المورسو يعني طريفات ديال الزاج يعني عامرين بالدم مشتين في على الارض والسول هي الارض. je me demandais que c'était. قال لك وبقيت كنتسائل يعني طلبت يعني شنو واقع. quand tout à coup la porte de la maison s'ouvrit entièrement. قالك شويه وهي فجأة ولا بورت ديال الدار تحلات كلها entièrement. la victime n'était autre que madame Joanne morte. قالك يعني الضحية ما كانش من غير مدام جوين ماتت. J'entendis dans un état second un gendarme dire à son collègue que la victime avait reçu de nombreux coups de couteau. قالك وانا نسمع هذاك الجندار كيقول لواحد الصديق كيقول الصديق ديالو بان الضحيه تلقات بزاف ديال الطعنات يعني نومبرو يعني بزاف ديال الطعنات بالموس. Le lendemain, la presse expliqua que Martin Jouen, un individu peu recommandable. قالك لغد ليه الصحافة قالت بأن مارتن جوين واحد الشخص غير محبوب يعني ما كانش حتى شي حد كيبغيه. était fortement soupçonné d'avoir sauvagement assassiné sa femme يعني بأنه قتل مراته بواحد الطريقة يعني متوحشة. il y avait contre lui des indices accablants يعني واحد المؤشرات صاعقة يعني صعبين. un mois plus tard le procès au lieu.
La Cour le condamna à 10 ans de prison pour crime en état d'ivresse et une preuve en particulier. أنا قال لك يعني من بعد ان موا يعني شهر لو بروسي او ليو، يعني صافي البروسي مشى هذا، وحكمت المحكمة عليه يعني ب10 سنين ديزون دو بريزو، حبسا. بريزو هو الحبس. بور كريم اون ايتا يعني جريمة ديال حالة ديفغيس اللي هو انه كان سكران، اي ان بروف اون بارتيكو، وخاصة بأن الحكم اللي كان يعني حاسم ديسيزيف هو بان سا فام افي اكري مارت، بان مراتو كانت كاتبه مارت بالدم ديالها سون سونج بور نو ايدي، باش تساعدنا ا روتروفي سون اساسا، باش تساعدنا اننا نلقاو القاتل ديالها. بيان كو لو بوفر اوم كلام سون انوسونس، يعني وداك يعني بان يعني داك الراجل كان اعلن بانه بريء، يعني قال لهم بانني بريء ما قتلتهاش. لا فيكتيم نو لا في ديسيني اون مورو نو دوفيو فير جيستيس، يعني المحكمه يعني قالت بان يعني هاد السيده هذه ساعدتنا باننا يعني لقاو القاتل وكتباتو بالدم ديالها وكل شيء، يعني صافي راها يعني بغات بان يعني راجلها هو اللي قتلها، هو اللي ياخذ العقاب ديالو. شنو الكمالة دي سون انtrés en prison dit et l'embaucha un détective privé pour essayer de trouver des pistes qui soient en sa faveur. قالك منين دخل هو يلا دخل الحبس يعني كلف واحد المحقق خاص، ديتكتيف بريفي يعني واحد المحقق خاص باش انه يلقى يعني المسار ديال داك السيد، يعني المسار بانه هو ماشي هو اللي قاتل، يعني هو كان متاكد انه ماشي هو اللي قتل. بوندو بلي دو ساتو، قالك داز 7 سنين ساتو لو ديتكتيف بيتينا سير لو دوسي، يعني داك المحقق كان مازال حاط رجلو على داك الدوسي. Enfin Ellie ou un meurtre identique à celui qui était reproché au père Jouen, et comme Martin était en prison et n'avait pu commettre ce meurtre-là. قالك يعني وجات واحد الحالة مشابهة بحال داك الحالة اللي مات باين جوين و كوم ومارتن راه في الحبس، يعني ما يمكنلوش يدير هاد الجريمة هادي. قالك لو ديتكتيف ايتي كونفانكري، يعني وحتى هذاك المحقق ديالو كان مقتنع بان يعني الموكل ديالو كان بريء، يعني سون الكليان ديالو كار لا جيستيس افي كليسي سور ان ديتاي ديسيسيف. قالك لحقاش يعني لا جيستيس يعني العداله، يعني انها يعني زلقات في واحد ديتاي ديسيزيف. قالك مدام جوين ايتي مورت سيغ لو كو، قالك يعني مدام يعني ماتت بواحد الطعنه. قالك اي نافي دونك با بي اكرير مارت افيك سون سون، يعني ما يمكن لهاش هي عاد تكتب يعني هي صافي ماتت، يعني تلقات واحد الطعنه ماتت، عاد تكتب هي بان مارت وعاد دير صافي ماتت. D'autres crimes furent commis dans la région dans des conditions toujours semblables, qui amena à croire qu'elles étaient le fait d'un même tueur. قالكوا يعني واحد الجرائم وقعوا هما نفس كونديسيون، يعني نفس الشروط والمماثلة سومبلابل، اللي قادت بأن القاتل نفسه on finit par mettre la main sur lui، يعني باش يحطوا يديهم عليه un détraqué que de simples policiers de la circulation، يعني هذوك البوليس اللي كيكونوا في الطريق، يعني اللي كيحرسوا يعني في الطريق لا circulation alerté par décret arrêter un jour en flagrant délit alors que
dans un état d'ivresse sanguinaire. Elle était en train de poignarder sa troisième victime. يعني قال لك هما يلقاو هذاك اغيتي يعني قبطو واحد الواحد كان سكران، كان متعطش يعني الدماء ديفغيس سينغويتير يعني متعطش للدماء. elle était en train de poignarder يعني كان غادي يقتل بويناردي يعني غادي يطعن يعني الضحيه 13 ديالو. يعني هذا كان هو كان هذا شي واحد كان متعطش للدماء، يعني كان بحال يعني شي حماق ولا شي حاجه، يعني كيشوف خصو يشوف الدم يمكن هكذا. Et Léo, un second procès, et Martin retrouva sa liberté sans que la presse ne parle ni que la justice s'excuse. يعني أنه لقى الحرية ديالو ولكن بلا ما هضرت لا الصحافة لا والو، ويعني وتا العدالة يعني انها ما طلبتش منه مسامحة ولا شي حاجة. يعني في الاول كتبوا عليه في الصحافة، مي دابا واخا قبط لا ليبرتي ديالو يعني الحرية ديالو ما قالوا عليه والو. نمشيو لي كيسيون ديال لا كومبريهنسيون. Première question اللي هو قال لك répond aux questions. C'était les principaux personnages de l'histoire. قال لك قولوا يعني قول لنا شنو هما les personnages principaux يعني برانسيبو يعني الشخصيات الرئيسيه ديال هاد ليستوار ديال هاد القصه. كاين مدام جوين، مسيو جوين، بتي انفون اللي هو فوازان ديال مدام جوين ومسيو جوين، ولا بوليس. قال لك كي لو ناراتور، شكون هو اللي كان كيقول لنا هادشي هذا؟ هو لونفون. كيلي سا غولاسيون افيك لي بيرسوناج، يعني هذا اللي قلنا حنا انفون، قلنا بان هذاك الطفل هو هذاك بتي فوازا هو اللي حنا قلنا له الطفل، يعني هو لو ناراتور. دونك شنو هي لا غولاسيون اللي كانت بيناتهم؟ كيلي سا غولاسيون افيك لي بيرسوناج، سي لو فوازا، هو كان جار ديالهم. غوليف لي برينسيبو ايفينمون دو لا نوفيل، قال لك يعني استخرج الاحداث الرئيسيه ديال هاد لا نوفيل ديال هاد القصه هادي. كاينه اول حاجه الحدث الرئيسي هو لا مور دو لا مدام جوين، لو بريزو دو سون ماري يعني وحبسوا الماري ديالها، يعني الموت ديال مدام جوين والحبس ديال راجلها. والحدث اللي نايض عليه يعني كله بانه كاين خطا في هذه القصه اللي هو فوس بيس، يعني مسار خاطئ كو لو فري كوباب ني با سون ماري، يعني انه يعني فوس يعني مسار خاطئ ولو كاباب انه ما كانش هو راجلها، هو كان داك السيد الاخر اللي كان متعطش للدماء. قال لك او اي كون سو ديرول سيت ايفينمون، قال لك اين ومتى داروا هاد الاحداث هادو. تريموك يعني داروا في تخيموك، راه كاينه في الاول تخيموك او بي بيغودن، يعني في تخيموك ديك بلاصه والبي بالضبط البلاد بيغودن. فوقاش وقعت لا نوي، لحقاش هو داك الوليد داك الطفل ملي كان كيسرد القصه يعني كان ناعس انا قلنا لا نوي لحقاش داك لو بتي فوازا كان كيحلم بدوك لي كادو اللي غادي يجيبوا له لي فامي ديالو في راس العام. قالك ثانيا غوليف دون لو تيكست 3 انديس كي مونتر كو لو تيكست appartient au genre policier، يعني ان هاد قالك استخرج من هاد النص يعني ثلاثه ديال لي زانديس، يعني ثلاثه ديال المؤشرات اللي كي مونتر يعني اللي كيبينوا كو لو تيكست يعني ان لو تيكست كيتضمن لو جونغ بوليسي، يعني النوع البوليسي. عندنا لا بوليس، عندنا لا فيكتيم، عندنا لا كور هي المحكمه، عندنا مورت الموت، يعني عندنا بزاف. نتوما خذوا ثلاثه من هادو. وثالثا سوليني اون نوار ان باساج ناراتيف اي اون بلو ان باساج ديسكريبتيف. قال لك ناراتيف يعني كتكون فيه المعاوده، وديسكريبتيف كتكون فيه الوصف. راهم كاينين هنايا لا ناراتيف اللي هو المعاوده، هو فيه هذاك لا في دو نويل، يعني كيقول لنا هنايا مدام جوينها شنو كانت كدير وكي دايره وكيعاود لنا عليها. ولا ديسكريبتيف لا
لا يابي هذيك لافي هي كيعاود لينا على المواصفات ديالها، يعني لا ديسكريبتيف، يعني كيقول لنا عينيها زهره، عينيها خضر، بانها كدير الماكياج، يعني ديسكريبتيف هذه كتسمى. يعني تقولوا من لافي نويل حتى النقطه، هادو كلهم لا ديسكريبتيف. وبالنسبه للنيجاتيف يعني جا قال هنا ان جور الوغ كو جو فوني دو فير ان ريف افيك تو لي كادو، يعني هنا كان كيقول لنا بانه كيحلم بلي كادو ديالو، يعني هذه كتسمى نيجاتيف يعني معاوده. قال لك كي لا فيكتيم، شكون هي لا فيكتيم يعني شكون هي الضحيه، هي مدام جوين هي اللي ماتت. قال لك كيليتي لارم دو كريم ايتيليزي، شنو هي الاله اللي يعني اللي تقتلات، شنو هي الاله اللي استعملوا باش قتلوا يعني الجريمه لا كريم. هي لو كوتو الموس. Circule un indice, les enquêteurs se sont-ils appuyés pour inculper Monsieur Joël. قالك شنو هي يعني شنو هي المحقق، شنو هي المؤشر اللي لي زونكيتور يعني المحققين اللي اعتمدوا عليها، ابوي يعني اللي اعتمدوا عليها باش اتهموا مسيو جوين، هي بانه اليتي افغ، يعني اول حاجه كان هو يعني سكران، و sa femme avait écrit Marthe avec son sang، يعني ومراتو كتبت مارت، هذه هي باش زادو هما دانوه، والتهمه كانت جات بانه هو يعني صافي قالوا بانه هو. ونتمنى يكون الشرح يعني انكم فهمتوا مزيان، وبالتوفيق لكم. وما تنساوش ليا اللايك واشتراك باش يوصلكم دائما الجديد، والتوفيق لكم مره اخرى.